2 отработал. Чашку. Хашка, да. Работать. Выхожу влево, сошла. Понял. 5 выполнение влево, боевой. Влево на 200. مقاتلة من طراز سو شرطة 35 فائقة القوة متعددة المهام. إنها مقاتلة التفوق الجوي الأعلى في الخدمة حالياً مع القوات الجوية الروسية. يمكن أن يطلق على هذا المقاتل ذروة تصميم مقاتلة من الجيل الرابع. التعديل النهائي للطائرة المقاتلة سو شرطة 27 فلانكر المصممة في أواخر الحرب الباردة. ظهور آل سو شرطة 35. لقد ركزت مجموعة متنوعة من النماذج التي تمثل أعلى مستوى من صناعة الطيران الروسية ومعدات إلكترونيات الطيران. التعريف الرسمي الروسي لها هو مقاتلة الجيل 4++. ومن المأمول أيضاً أن يتمكن هذا المقاتل من محاربة أقوى مقاتلات F شرطة 22 و F-35 للجيش الأمريكي في ظل ظروف معينة. إذن ما مدى قوة سو شرطة 35؟ أولاً، دعنا نلقي نظرة على بيانات سو شرطة 35. يبلغ طول المقاتلة سو شرطة 35 متعددة المهام 21.9 متراً. جناحيها 15.3 متر. ارتفاع الجسم 5.9 متر. مساحة الجناح 62 متر مربع. الوزن الفارغ 18.4 طن. الوزن الأقصى للإقلاع 34.5 طن. أقصى سرعة طيران مخ 2.25. رفع الحد 18,000 متر. أقصى مدى 3600 كيلومتراً. نصف قطر القتال 1580 كيلومتراً. يمكن القول أن البيانات جيدة جداً. أواخر الثمانينيات. مع ظهور مقاتلة سو شرطة 27. بدأ العديد من أعضاء عائلة فلانكر في تكريس أنفسهم بشكل متكرر لمعارض الفضاء حول العالم. يتباهى باستمرار بمهاراته الفريدة. وأصبحت على التوالي الطائرات المقاتلة الرئيسية لسلاح الجو في العديد من البلدان. مع إطلاق بعض الطائرات المقاتلة من الجيل الخامس في السوق الدولية. كان مستقبل برنامج ترقية المقاتلة سو شرطة 27 أقل وضوحاً. تم النظر في 7 سيناريوهات ترقية مختلفة على الأقل. للاحتفاظ بحصة من سوق الطائرات المقاتلة. تستخدم سيكاوي بعض التقنيات المتطورة للطائرات المقاتلة من الجيل الخامس قيد التطوير. على أساس ضمان أن أداء القتال الجوي أفضل بكثير من أداء جميع الطائرات المقاتلة من الجيل الرابع في العالم. بذل كل جهد لبناء مقاتل متعدد الأدوار يعرف باسم الجيل 4++. إنه أحدث وآخر عضو في عائلة فلانكر، مقاتلة سو شرطة 35 فائقة المناورة متعددة المهام. في الواقع، منذ التسعينيات، ما يسمى بالطائرة المقاتلة سيكاوي سو شرطة 35 قد أحدثت بالفعل تناثراً. ومع ذلك، فإن سو شرطة 35 ليست سو شرطة 35 الحالية. أخذت القوات الجوية الروسية تصنيفها كمقاتل سو شرطة 27 آمل في استخدامه لتعويض أو استبدال مقاتلات سو شرطة 27 الموجودة بالفعل في الخدمة مع القوات الجوية السوفيتية. لطلب سوق التصدير، أطلق مكتب تصميم سيكاوي على هذا النموذج اسم مقاتلة سو شرطة 35. الغرض الرئيسي هو كسب المستخدمين المحتملين. بحلول منتصف التسعينيات، فشلت الطائرة المقاتلة سو شرطة 27 في الحصول على موافقة القوات الجوية الروسية واصطدمت بشكل متكرر بجدار في السوق الدولية. لا أحد يعرف. آفاق الإنتاج ضئيلة للغاية. وذلك بعد الحصول على التأكيد داخل القوات الجوية الروسية. استفاد سيكاوي ديزاين بيورو بالكامل من تجربة تطوير مقاتلة سو شرطة 30 كيكي متعددة الأدوار. استعد لتحسين أقصر مقاتلة سو شرطة 27 في الخدمة مع أموال تحسين محدودة. ديسمبر 2002 قام أول نموذج أولي من طراز سو شرطة 27 برحلته الأولى. في ذلك الوقت
قامت الطائرة بشكل أساسي بتحسين المعدات الإلكترونية على متنها. استخدم قمرة القيادة الزجاجية ورادار الصفيف المرحلي وجراب الاستهداف الكهروضوئي ونظام الطيران الرقمي بالسلك إلخ. يمكن أن يكمل بشكل فعال مهام الهجوم جو وجو أرض. كان الأداء القتالي العام أفضل تماماً من سلسلة سو شرطة 3 كي لمقاتلي التصدير. بعد هذا يأخذ سو وديزاين بيورو مرة أخرى في الاعتبار احتياجات سوق التصدير. بعد مداولات شاملة قررت بحزم بناء ماركة سو شرطة 3 بعناية. إنها مناسبة لمقاتلة ألتصدير سو شرطة 2 حتى الآن ولدت طائرة مقاتلة سو شرطة 3 رسمياً بالمقارنة مع المقاتلة السابقة سو شرطة 2. تم تحسين سو شرطة 3 بعدة طرق. الأول هو نظام الطاقة بفضل المزيد من إلكترونيات الطيران والمزيد من الوقود. نتيجة لذلك زاد جسم سو شرطة 3 أيضاً وفقاً لذلك زيادة الوزن الخالي إلى 18.4 طن. وبالتالي تم تجهيز سو شرطة 3 بمحرك أكثر قوة الشرطة 3 F. في وقت لاحق تمت إضافة الدفع الخلفي للغاز على أساس الشرطة 3 F. لا يزال الحد الأقصى للتوجه العسكري 83.4 كيلو نيوتن. تمت زيادة الدفع بعد الاحتراق الأقصى بمقدار 142.1 كيلو نيوتن. لهذا السبب فإن نسبة الدفع إلى الوزن الشرطة 3 F تتجاوز 10 مباشرة، وهي الآن مجهزة بمحرك الشرطة 4 F1 اس ممتاز. مع التصميم الأيروديناميكي الممتاز للطائرة سو شرطة 3 نفسها يمكنه مواجهة أي مقاتل في قتال متلاحم دون فقدان الريح. والثاني هو نظام حديث للتحكم في الطيران بالإضافة إلى المزايا الديناميكية الهوائية للتصميم الأيروديناميكي المتقدم. يستخدم سو شرطة 3 أيضاً نظاماً رقمياً ثلاثي الأبعاد يطير بالسلك. اجعل سو شرطة 3 ليس لها حد لزاوية الهجوم، وبالتالي يمكن أن تجعل سو شرطة 3 الحركات الصعبة أكثر سهولة. والثالث هو تحسين بنية الجسم. بعد التحسن يستخدم جسم الطائرة المقاتلة سو شرطة 3 كمية كبيرة من سبائك التيتانيوم. يطيل عمر الخدمة إلى 6000 ساعة طيران، حتى بمعدل 300 ساعة في السنة وفقاً لقوات الآس. يكفي أيضاً لمدة 20 عاماً. الرابع هو رادار السيطرة على الحرائق. أكبر فرق بين رادار التحكم في الحرائق في سو شرطة 3 وطائرات سو شرطة 2 المقاتلة هو هذا. تستخدم الطائرة المقاتلة سو شرطة 3 نظام رادار ذو صفيف متدرج سنولايبر RBC. لديها مسافة اعتراض هدف فريد. يمكن أن تصل مسافة الكشف إلى 350 كيلومتراً، من بينها حوالي 400 كيلومتر للأهداف الكبيرة مثل السفن. لمقاتلات الشبح الأصغر مثل مقاتلة F-35 هناك أيضاً مسافة كشف تبلغ حوالي من 100 إلى 150 كيلومتراً. ويمكن الرادار نمر الثلج أيضاً اعتراض وتتبع 30 هدفاً أثناء المسح والتتبع. سو شرطة 3 هي مقاتلة معروفة باسم الجيل الرابع ونصف، وإن كان بالمعنى الدقيق للكلمة لا يزال لا ينفصل عن إطار الجيل الرابع من المقاتلين، لكن الأداء العام لهذا المقاتل مع مقاتلي الجيل الرابع الثقيل الأوائل. على سبيل المثال مقارنة ب F-15A يمكن القول أن هناك تحسن نوعي. لذلك لا يعني سو شرطة 3 أنه لا توجد طريقة للتنافس مع طائرات الجيل الخامس للولايات المتحدة. بعد كل شيء في حالة أن الأداء لا يختلف كثيراً تصبح الكمية أكثر أهمية. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم.